هذا الرجل صاحب العمامة البالية والثياب المهترئة كان يسند أوراقه بألماسة بحجم بيضة النعام سعرها 50 مليون جنيه استرليني. تصدر أغنى أثرياء العالم في عام 1937، ومع ذلك كان يخيط جواربه البالية ويحيك أخرى بيده. المال المكدس بالمليارات والذهب والجواهر لم تحل دون أن يطلب سجائره من زواره حتى لا ينفق المال على علبة منها. الثروة الطائلة وتناقضات المظهر المهلهل ليس فقط ما سيذكره التاريخ حول عثمان علي خان آخر حكام حيدر أباد، فالرجل الذي عناه له حتى امتلك 86 محظية من النساء و100 من الأبناء غير الشرعيين هو ذاته الذي قاوم السيادة الهندية وبنى دولة مزدهرة حسدته عليها الدول من جيرانه حتى تلك في أقاصي الأرض، وظل شوكة بحلق الهند وبريطانيا حتى عام 1965. فمن هو عثمان علي خان الذي اشتهر بأنه أغنى رجل في العالم بعصره؟ وكيف حكم حيدر أباد التي كانت بحجم إيطاليا أو بحجم إنجلترا واسكتلندا معا؟ الصبي العبقري. رغم أن مدينة حيدر أباد تأسست عام 1591 واشتهرت بتقدم الطب فيها إضافة لعلوم أخرى شتى، إلا أنها عرفت أول نكسة بتاريخها عندما سقطت في أيدي المغول عام 1685، قبل أن تتحول هذه النكسة لانتفاضة عندما نجح نظام الملك آصف شاه الذي كان نائبا للملك في الهند تحت حكم أباطرة المغول من عام 1713 إلى عام 1721 بتحويل المدينة إلى دولة مستقلة عن إمبراطورية المغول، ليؤسس سلالة حكام أسرة نظام الملك في حيدر أباد منذ عام 1742. إلا أن دولة حيدر أباد عادت لتقبل مرغمة بالهيمنة البريطانية عام 1767، ما أسفر عن وجود قوة بريطانية دائمة في المدينة منذ عام 1778، قبل أن تعود بريطانيا لإجبار نظام علي خان في عام 1798 على الدخول في اتفاقية وضعت بلاده تحت الحماية البريطانية مع الاحتفاظ باستقلاليته في الشؤون الداخلية، ليظل الحال على ما هو عليه حتى وصل للحكم محبوب علي خان الذي رزق بابنه عثمان علي خان في 6 من أبريل من عام 1886. فظهرت علامات النبوغ وغرابة الأطوار على الصبي عثمان منذ نعومة أظفاره، فما أن أنهى تعليمه الخاص حتى خلف عثمان علي والده محبوب في 29 من أغسطس من عام 1911 لينفذ على الفور حركة إصلاح مالي وثورة مالية كبيرة، ما قاد دولة حيدر أباد إلى وضع ائتماني تحسد عليه، حيث أصدرت عملاتها الورقية والمعدنية الخاصة بها، وباتت تمتلك شبكة سكك حديدية رئيسية. وفي عام 1918 رعى تأسيس الجامعة العثمانية في حيدر أباد، واشتهر بحفاظه على الطابع الإقطاعي لولايته على عكس ما فعله الأمراء المجاورون، كما أنفق مبالغ كبيرة لتحسين ظروف المعيشية للهندوس بهدف عدم التمييز بينهم وبين رعيته المسلمة. وفي عام 1937 وضعت مجلة تايم الأمريكية صورته على غلافها باعتباره أغنى شخص في العالم. نهاية الثري المهلهل. ما زالت تناقضات عثمان علي خان تشغل المؤرخين حتى اليوم، ففي الوقت الذي قدم فيه تبرعات سخية لجهات عديدة ووظف 38 عاملا لإزالة الغبار عن ثريات القصر، كان يقوم أيضا بحياكة جواربه وارتداء نفس الملابس لأشهر والحصول على سجائر من ضيوفه، كما لم تتسق العمامة المجعدة التي كان يرتديها مع ألماسة بقيمة 50 مليون جنيه استرليني
بحجم بيضة النعام، كان يستخدمها كثقالة للورق، علما وأن هذه الماسة ليست سوى غيض من فيض لثروة عثمان علي التي قدرت في أربعينيات القرن الماضي ب100 مليون جنيه استرليني من الذهب والفضة و400 مليون جنيه استرليني من المجوهرات. وقد وصلت قدرات عثمان ودولته إلى أنه قدم في الحرب العالمية الثانية سفنا بحرية وسربين من الطائرات لسلاح الجو الملكي البريطاني، ما أهله ليحصل في عام 1946 على الوسام الملكي الفيكتوري. ومع حلول عام 1947 رفض عثمان الخضوع للسيادة الهندية بعد انسحاب بريطانيا، مستندا إلى دعم كبير من مجلس اتحاد المسلمين ومن جيشه الخاص المسمى الراكارس. وبعد عام، وتحديدا في أيلول من عام 1948، طرح عثمان علي خان قضيته من أجل الاستقلال الكامل لدولته حيدر أباد أمام الأمم المتحدة، كما رفض الإنذار الهندي بالتنازل عن سلطته، إلا أن خيانة بريطانيا لها بعد أن دعمت الهند ضده اضطره إلى الاستسلام للقوات الهندية في سبتمبر من عام 1948. لكن بعد أن ضمن تعيينه رئيسا لحيدر أباد التي صارت ولاية هندية في عام 1950، وهو الأمر الذي استمر حتى عام 1956 عندما قررت الهند إعادة التنظيم العام للحدود لإنهاء أي سلطة لعثمان علي خان على حيدر أباد، وتقسيم ولاية حيدر أباد إداريا بين الولايات المجاورة لضمان عدم بقائها وحدة واحدة. ولم تكتفي الحكومة الهندية بهذا، بل عادت في عام 1974 لإلغاء جميع ألقاب عثمان، إلا أن هذا لم يكن كافيا لإجباره على مغادرة حيدر أباد، حيث توفي في مدينته بتاريخ 24 من فبراير من عام 1967، وظل ذكره يتردد حتى اليوم، ليس فقط في كتب التاريخ بل أيضا في الأخبار اليومية، حيث أطلقت الشرطة في حيدر أباد عام 2018 تحقيقا في سرقة صندوق غداء ذهبي مرصع بالألماس كان مملوكا لعثمان علي خان، كما سرق لصوص فنجان شاي من الياقوت والذهب وصحنا وملعقة صغيرة يبلغ وزنهم 3 كيلوغرامات، وتقدر قيمة المسروقات بحوالي 7 ملايين دولار. وفي عام 2019 قضت محكمة في العاصمة البريطانية لندن بأن مبلغ 35 مليون جنيه استرليني المودع في حساب مصرفي بريطاني يجب أن يذهب لأحفاد عثمان علي خان وليس إلى باكستان، رغم أن أصول النزاع على المبلغ تعود إلى تقسيم الهند البريطانية عام 1947، عندما أودع أغنى رجل في العالم آنذاك عثمان علي خان 1,000,000 جنيه استرليني في حساب المملكة المتحدة عام 1948، وكان ذلك الحساب تحت تصرف المندوب السامي الباكستاني، ومع الفائدة ارتفع المبلغ إلى 35 مليون جنيه استرليني. لكن عثمان علي خان كان قد ترك مستندات تضمن حقوق ورثته بالمال وليس باكستان. وأنت ما رأيك بتناقضات حاكم حيدر أباد المسلم وأثرى رجل بالعالم في الأربعينيات؟